ولدت من جديد حينما رأيت ذلك. طفل بريء يمشي ليلا والظلام حالك، يمشي وحيدا خائفا وضوء البدر ساطع، وحيد لا صديق له في أرض رب ضائع، شجاع لا يهاب شيئا خلته كفارس، فلا مأوى يأويه من ذرار البرد القارس. طفل يغطي جسمه بعض من القماش، أحلامه تبخرت مصيرها التلاشي. اليوم بارد والليل دامس ظلامه، والطفل شارد وقد تمزقت آلامه. صغير في نظير العمر عقله كبير، فأين من يحميه أو من البلوى يدير؟ فراشه التراب قد توسد الصخور، وكل من رآه لم يكن به فخورا. سألته أما من نور في الحياة، أما من بسمة قد تذهب المعاناة؟ أجابني بحسرة ودمعة سيالة، بنظرة حزينة فلتسمعوا ما قال، فلتسمعوا ما قال. دعوني دعوني أحكي ما ببالي، أحكي ولا أظن أن منكم من يبالي، أحكي ولا أسيء في كلامي، بريء لكن لا يرى غير الظلام، وحيد في حياته ولا مأوى يأويه، ولا أما تضمه ولا أبا يحميه. قلوبكم تفتتت وصارت كالحجارة، ضميركم غفاها فأردتكم القذارة. دعوني كل ليلة دوما ألقى العذاب، ظلام الليل موحش والذئب ذو أنياب. نظرت للسماء لم أجد غير السواد، فاختفيت في البكاء. ما دهاك يا بلادي، تركتني أعاني وحدي في دجى الليالي، حتى الجماد يقشعر فالمكان خالي. وقد سألت الدنيا لما لم تسعفيني، لم تسمعي كلامي حين قلت زمليني، أبيت أن تضمدي جروحك في قلبي، في العسر لم أجدك أطفأت نور دربي، شربت كأس اليأس والأسى خلف الستار، ناديت الهم راجيا أن يأتي للتباري. أردت ابتسامة لكنها توارت، أريد أن أواصل لكن قواي غارت. ترون بالأبصار ولا ترون بالبصيرة، بعد الحياة موت أيامنا قصيرة. تركتموني وحدي من فضلكم ذروني، وواصلوا حياتكم ببسمة من دوني. ألم تروا براءة تريد أن تطير؟ ألم تروا وجها غدا عبوسا قمطريرا؟ ولن ألومكم فربما هذا ابتلائي، إن لم تروني حيا سأكتب رثائي، والحبر دمعة تسيل قطرة من خدي. قد عشت عيشا ضنكا ولم يكن بودي، رجال الحق قالوا الصابرون نالوا، والذهن حامل لما لا تحمل الجبال. وقد جفت عيوني من كثرة الدموع، وما نسيت ربي في سجودي أو ركوعي. حياة اليوم مزحة كوردة مسمومة، نظرت دوما للسماء كي أرى النجوم. لا تلومني إن كنت أكثرت الصراخ، فرعون حين قطعت أوتاره تراخى. من جاءني رحيما بذلته احتراما، لكنكم لم تفعلوا كي تفعلوا الحرام. والراحمون رحمة من ربنا، أطفالكم أمانة من السماء فاحميهم. وها أنا حدثتكم فلتسمعوا كلامي، رسالتي مكتوبة بدمعة الأيام. جليل جليل انا نهضر معاك يا خويا، رفد عليا. والله ما فهمتونا هذا من نهار شيتنا هذه طوموبيل فيها موتور في la malle، رانا داخلينها غير طريطوارات وداخلين تحتها. les filles هيا نديرو snap. Vas-y. snap بلا la musique. إيه، نسيت complètement. voilà زيدوا له. يا انا نهضر معاه يا خويا، دار لي feu يا خويا. قول لي فهمني جليل واش خصها، ياك بدلنا لها كلش، انا صارفين كاع دراهم. انا نقول لك خصها صاحبي، خصها briquet نلهبوها ونروحوا في اي والله هذه idée شابه في اليوم هذا الجميل سعيد. طبع مليح حي حياتنا نروح. عشقك انتي في moment وغرامك سكران، نمشوها سنة مور سنة. لا لا مانيش ندمان، يا ولفك ولا لي ادمان، وعليا بان هكذا وما نبدلش الدم، عمري جدام اللي بغاها قلبي انا. عيشوا عمري يا غفوري، حقيقة ماشي في story. عيشوا عمري يا غفوري، يا إليوري هو مليوري، غير خليها تيماجيني، هاديك والو ما تعنيني، يا صاحبي خاطيها وخاطيني. شكون اللي يرفد دبالي ابارنتي يا ما كاش، وانا على بالي اللي جوزناه ما يتنساش، راهو في بالي كيفاش نسمح فيك انا، ماشي وردات دبالي دي حاجة ما يعرفوهاش، يا الزين الغالي جنك مني ما يتنحاش، يا تلفهالي سهري طيح لي. عيشوا عمري يا غفور، حقيقة ماشي في story. عيشوا عمري يا غفوري، يا إينيوري هو مليوري، ونروحو ما بيروح الحال، ومعاهم القعدة بوحال، ونروحو ما بيروح الحال، ومعاهم القعدة بوحال. خليهم يستناو بخسارتنا، راهم يتمناو ويطيحوا كاو، يعياو يمرضوا ما يبراو، هما اللي بغاو يدخلوا في سوقي انا، والهدارين قواو هادو ما حبوا يترباو، هاي عليهم نطغاو، والله والو ما يسواو، بالغشي يتغطاو، سقسيني نعرفهم انا. عيشوا عمري يا غابولي، حقيقة ماشي في story. عيشوا عمري يا غابولي، يا إيوري هو إيوري، غير خليها تيماجيني، هاديك والو ما تعني لي، يا صاحبي إلي بيني، أنا خاطيها وخاطيني. حبيت نقول لك حاجة. خير ان شاء الله. اليوم نبدا نخدم على 9. ما تخدميش. لا لا نخدم. قلت لك البارح ما تخدميش. المعيشة غالية ما تنجم، وشهريتك ما تعيشنيش، يا إما نبدا نخدم يا إما نخلي لك دارك وبنتك وما نوليش. بنتي انا نربيها، روحي الله يسهل معليش. ملاك روحي تفطري. كلي بنيتي، واش بيك؟ يا بابا اديني الماما نروح نشوف على شطات الاخبار المكالمة مني راحت ما ولات سألها مشكل ربما نمت البارح بكات وحشتك بزاف يا ماما تنخاف وحدي نبات. امك راحت مسكينه، رفدت قشها ومشات، عمروا لها راسها علينا، انطلقها وفرات. شهريتك ما تكفينا، قالت اللي خلاصك ضعيف، وبالتالي سمحت فينا وقالت لي نخدم بالسيف. ايوه يا بابا اديني الماما نروح نشوف على شطات الاخبار المكالمة مني راحت ما ولات سألها مشكل ربما نمت البارح بكات وحشتك بزاف يا ماما تنخاف وحدي نبات. ايوه خويا حكيم، والله غير راني مباصي مع الطفيله، وعلى بالك يماها راحت. خويا محمد، خذ رايي، رجع زوجتك في خاطر الطفيله، خليها تخدم وتعاونك، والله ينعل ابليس. الو، نعم. ياسمين، راني جايب لك غدوه بنتك باش تشوفيها. واش من الوقت وين؟ ال jardin اللي قدامنا. d'accord. على 12. d'accord، ان شاء الله. يا بنيتي هيا نديك ليماك تزوريها، ها هي اللي سمحت فيك كيما قلت لك فهميها. ماما ماما سلامة، ما تزيدي تروحي هيهات، وحشتك.